هيثم، انت بتقب وتغطس فين؟ عايز تعرف الحكايه الحقيقيه ولا ال... شوف، انا لو انا ذاكرتي لسه مش بعافيه قوي والسن ما عملش عمايله قوي، انا فاكر اول مره اتقابلنا كانت 2009 مظبوط في نجومه في ام. صح كده، صح. حلو قوي، وكنا عندنا جوه الاستوديوهات بتاعتنا وحاجات، وفرحانين بيك فرحه الدنيا كنا من وقتها. وانا فاكر كويس انه الاغنيه الاولانيه كنت انا اللي عامل فويس اوفر بتاعها. مظبوط. اقول لك كنت قايلها ازاي؟ اقول لك كنت قايلها ازاي؟ ها، هيثم نبيل، أغنية جديدة على نجوم اف ام. صح. ولو عاوز انا حافظها بصوتك، تدخل سباق اجمد 7 الساعة 7. مظبوط. ابعت لنا على، يا نهار ابيض، كانت ايام حلوة جدا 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 الحقيقة. تظهر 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 وتسطع نجومية هيثم، وبعدين فجأة تلاقي هيثم اختفى وغطس.